بيترو أخيراً بيقدر يعرف وين مكانها لزليخة. أنا بتروح لتشوف ألتان بقسم الشرطة، بس بتوقع بمصيبة. جلاديش بينقذها من سرقة البنات وبيسمح لها إنه تشوف ألتان. البنت بتعترف للإنكشاري بحبها لإله. باشكورت بتوصله أخبار من روسيا بتخليه يشك بصدق نوايا غوليخان تجاه بنته آيغول. أبلميد بيطالب بتسليم ألتان للأتراك، بس جلاديش بيرفض طلب التركي. أنا عم قلك إنه مصطفى حدا منيح وما بيسكت على الغلط أبداً، بس ابنه هو يلي سيء. كل مرة بيحاول يلحقه قبل ما يغلط بس ما عم يقدر. شو بدي أعمل؟ غوليخان بطل يحبني وحاول يقتلني. روقي، حاجة تكذبي على حالك. يلي بده يرجع لك ما بيحاول يقتلك. كان بده يتخلص منك، وبتعرفي إنه خطفني مشان كون محلك انتي. اتنيناتنا تعذبنا بسببه. نسيه يا مجنونة. أنا كيف بدي أنساه؟ معقول ما فيكي تنسيه يعني؟ هو بيستاهل إنه اتنيناتنا ننتقم منه. بدك يعني أنتقم من زوجي ومن ابني اللي لسه ما خلق؟ ما بصدق. معقول حامل بولد وعم تفكري مثل البنت الصغيرة؟ انتي كنتي مجرد مرة عم تفهمي، ولما اجى على باله مرة تانية ما تردد للحظة انه يخلص منك وينهي حياتك، وما فكر حتى بالولد اللي ممكن يموت معك. ليش هو بده يقتلني؟ ليش أنا شو عملت؟ بتركيا بيتزوجوا أكثر من وحدة. أنا رح أجي معك. كنتي رح تقبلي يتزوجني وهو لساته معك؟ أكيد لا. شايفة شلون؟ مصطفى ما كان رح يقبل كمان، ورح يعاقب غوليخان. لهيك هو قرر يتزوج وحدة تانية بس بعد ما يقتلك. فكري هيك شخص بيستاهل إنك تتعذبي على غيابه وهو عايش مبسوط؟ أنا فهمانة كل شي وبعرفه وحش. إيه صح. بس أنا ما بعرف أنتقم. هاي مسؤوليتي. أنا بقى بعرف أنتقم من اللي مثله، من ألتان ومن زوجك ومن أكيم والزعران يلي ساعدوه. فكري بحكي زليخة، بس تنتقمي بترتاحي وبتهدي كتير، وبتربي ابنك وانتي ضميرك مرتاح. ماريسا، ماريسا وقف. ماريسا استني. كيف صحتك؟ أنا جاي لعندك. ليش بقى؟ شو بدك؟ بكرة 40 نيكولا ولازم أعمل له شي. شي طبيعي. أنا طلبت الإذن من الكنيسة. فيكي تساعديني بتحضيرات التأبين؟ كيف أحوالك؟ أمورك منيحة؟ طمنيني عنك. سمعت عن المشاكل هي اللي صارت معك. فيودور خبرني. وشو خطر له فيودور يخبرك عن مشاكلي؟ يعني أنا سألته وهو جاوبني. يعني بالأخير نحن مو غربة. يلا أنا رح أروح لعند ليبوشا. أولغا استني، لا تروحي لعند ليبوشا، تعي لعندي. أنا بدي روح لعند أكسانا شوي.
وبخبرها عن ال40. طيب شكراً كتير. يلا امشي اطلع. أكسانا، ماريسا، فوتي. لحالك؟ فيودور مو عندك؟ لا، فيودور مو عندي، يمكن راح المدينة لعند أولغا. لا، ما رح لعند أولغا. أنا كمان كنت مفكرة هيك، بس إحساسك غلط. أولغا قاعدة بالبيت عندي. اجت تحيي ذكرى نيكولاي، ذكرى ال40. كيف وشلون؟ هي مو بالمدينة؟ لا، معلومة صغيرة بتخليكي تنبسطي، ما هيك؟ ليش لكن فيودور راح المدينة؟ هو شو له شغل مهم هنيك يعني؟ ما بعرف، يمكن يكون لقاله وحدة تانية. الرجال ما عندهم مشكلة بالنسوان. شو؟ بيشربوا وبتزيح عقلهم. أعطيني مصاري، أنا جوعان بدي آكل. عمرك تعطيني مصاري، بدي آكل. روح من هون ولاك. روح يقطع عمرك. شو في؟ اهدى، عندي شغلة إلك. الشغلة شو هي؟ تعال نروح نشرب شي لحتى خبرك. مشروب؟ إيه، منروح. تفضل. سمعت انه عندك شغل بالسجن، شو عم تعمل هنيك؟ تعرف الواحد لازم يساعد الناس اللي بحاجة مساعدة. يعني أنا عم ساعد الناس على حسب إمكانياتي. بدك صب لك شاي؟ لا شكرا. معناتها إلك رجل لعند إدارة الشرطة والمساجين، بتقدر تفوت لجوا؟ إيه، أنا كل يوم عم روح لهنيك، عم ودي لهم لحم وأحيانا سجر. بعطيهم اللحمة اللي ما بتنباع. يعني عندهم هنيك كله بيمشي حاله. واللي عم يطلعوا جديد أنت عم تغريهم لينضموا لعصابتك، ما هيك؟ لا طبعا، بالعكس، أنا بساعدهم وبحاول دلهم على الطريق الصحيح. أشعر بدني ناقصك توب القداسة وبتصير قديس وبينادولك يا محترم. مو هيك، بس شي حلو إنك تساعد الناس، نفسيتك بترتاح. أنت شو مفكرني؟ معقول اجي لعندك على العمياني وبدون ما أعرف تاريخك وشو عم تشتغل؟ لكان لشو قاعد معي وعم تضيع الوقت بحكي فاضي؟ شو المطلوب مني؟ شغلة بسيطة، تهريب مسجون. شو جنسيته؟ تركي، بس بدي إياه سالم ويوصل على قصر مصطفى بيك بعد ما يطلع. وشو وضع الشاب؟ حابب يروح معكم ولا وجوده بالسجن أريح له؟ ما دخلك بهالموضوع، عليك توصله لهنيك وبس. قل لك بصراحة ولا كذب؟ اعمل اللي بدك اياه. بس هالشغلة رح تكون مكلفة شوي. حلو، بس تخلص القصة منتحاسب، بس مو مثل شغلة حارسة الحدود. لو دفعتوا فورا من شانها كانت صارت عندكم من زمان ومن دون مشاكل. لا تخاف، اطمن، هالمرة أنا رح أجيب لك المصاري. شو؟ كأنك قاعد بلا شغل؟ إيه بلا شغل. ما في مشكلة، أنا جايب لك شغل. عن جد؟ أعطيناكم هديك المرة مبلغ عظيم، ليش ما معك مصاري؟
اسمعني، قبل ما تضيع من المشروب بدي منك تجاوبني هلأ على سؤالي وبكل صراحة. شو يلي بتعرفه عن أكيم؟ أكيم هو حدا شرير وخطير كتير. خطير. وبما أنه خطير ما بدك نجيب سيرته، ما هيك؟ بعرف إنه كان بالسجن وعقوبته أشغال شاقة وما بيحب حدا يجيب هالسيرة أبداً. تعرف شغلة؟ بدي إياك ما تجيب سيرة قدام الشباب إنه التقينا لحتى ما نوقع بمشكلة. رح يصير شغل بيني أنا وياك. وبوعدك المرة الجاية افرش لك طاولة أحلى من هيك. اللي اتفقنا؟ اتفقنا. ماشي. يلا بشوفك. ايه مشروب كمان. وقف لي هون لو سمحت. شكراً كتير، عذبتك. أنوشكا، شبك ليش زعلانة هيك؟ قليلي. عم بتطلع فيكي وقلبي عم يتقطع عليكي. خبريني شو صار معك وشو قال لك جلاديش؟ لك شو صار؟ احكي لي يلا. ما في شي منيح يور ملاي. طيب ليش؟ قال لي ما بده يشوفني. شفت حظي؟ أول مرة بحب بحياتي وبيطلع من طرف واحد. طيب روقي روقي. وما سألك عن حدا؟ لا، ما سأل ابنه. طلب مني امشي وما عاد ارجع أبدا. اسمعيني، بدي أقول لك شغلة. أنا أكبر منك بكتير وشايف كتير بحياتي. رح توصلي لكل شي بتتمني، والحياة قدامك لسه طويلة، والوقت بداوي الجرح. وصدقيني حتحصلي على اللي بدك إياه، وحتحصلي على الحب كمان، ورح تلتقي بشخص منيح وتتزوجي. لا لا يور ملاي. بلا صدقيني، ضلي تذكري هالكلام ورح تحبيه. انت شخص كتير منيح، بس أنا بعرف إنه ما رح كون سعيدة بحياتي. صدقني. خلص بقى، بكفي تشاؤم. بدك تطعمينا اليوم ولا لا؟ يلا بس ثواني. هو كان محكوم بالسجن، مو أعمال شاقة. خلص محكوميته وندم هلا، حتى إنه عم يساعد بتقويم المساجين. الزلمة تاب وما عاد عم يغلط بالمرة. أنا بس بدي أفهم أنتوا ليش حكمتوا لأكيم؟ فيودور، بالقانون ممنوع إنه خبرك. أنا عم أطلب منك كرفيق. كم مرة ساعدنا بعضنا؟ لازم أعرف. شو عنيد، أنت بدك تورطني. يلا عود، رح روح على الأرشيف.
تعرفي شغلة؟ أنتوا البنات كتير غريبين، بس حبكن الواحد بتطفشوه وبتحبوا اللي ما بيحبكن. مو صحيح. لو حبني واحد مثل ديمتري كنت بحبه أكتر. الشخص اللي بتحبيه كتير غريب. آلتان مالتان. طيب احكي لي شو بتعرف عنه؟ شو اللي بدي لك إياه؟ قول أي شيء. ماشي، مثلا هو أمين من جهة صاحبه، ومن جهة تانية بيخون. بيحب من كل قلبه بس ما بيبين على حاله. ما بيحب يبين مشاعره قدام أي حدا، يعني بيعتبر إنه هذا الشيء ضعف. بيحب من كل قلبه، مو هيك؟ هو بيحبها لماريسا. ماريسا بيحبها لماريسا؟ إيه بس ماريسا هي اللي سلمته. هاد جزات حبه لإلها. وأنت من وين بتعرفي؟ واحد خبرني. مين اللي خبرك؟ جلاديش قال لي. لقيتها. هاي الإضبارة. شرف، كان معي حق. قضية قديمة، يعني لما كان مراهق ومو واعي، ليك أضبارته قدامي وما فيها شي. توقف بالسجن لفترة، كان يخدم عند واحد غني كنيته خوفورف. سرق منه علبة سيجار غالية وجابه على السجن رغم انه رجع له اياها. هاي كل المعلومات. ولما خلص محكوميته اشتغل ببيع اللحم، وبعدها بفترة بلش بالأعمال الخيرية. شو هي الأعمال الخيرية؟ بيساعدنا بالسجن، بيجيب هدايا على عيد الميلاد وبأي مناسبة، وبيتواصل مع المساجين، بيحكي معهم عن حاله وبيعلمهم على الأخلاق وكيف لازم يشتغلوا بشرف. طيب مشكور. شكرا. أهلين أهلين. خليك رايح جاي لنشوف آخرتها معك. أنا فرانكا. بتعرفي ماريسا؟ ما توقعتك ست بيت هيك. مو ناوية تتزوجي؟ مو ناوية. تزوجت بزماني. بعدين هلأ مو وقت الزواج، عندي شغل. شغل شو يعني؟ بدي أعمل حرسات حدود مثل الرجال وأحسن، وقتل كل الأتراك لما يضل ولا واحد منهم على الأرض. شي طبيعي، أنت بنت سوتنيك. وأنتي مو ناوية تتزوجي؟ عن شو عم تحكي ماريسا؟ هلا وقت الزواج؟ نيكولاي كان نيكولاي ما بينتسى أبدا، وأنا أصلاً ناوية أسافر من هون.
وما عم فكر بالزواج هلأ. ماريسا شوفي العجينة جهزت ولا لسه بدها وقت؟ لا لسه بدها وقت. شلون وصلت لهون؟ لما نويت لاقيكي لقيتك. أنا بيترو. قولي خان أمرك تلاقيني وتقتلني؟ ما قال عقلك يا بنت. يعني شو بيقول لي برد عليه؟ انت اطمني، أنا ما بضحي فيكي أبدا. زليخة، لو إني كنت ناوي أقتلك ورد عليه، يا ترى كنت حميتك من هدنك المجرمين ولا كنت رجعتك لزوجك وقبضت؟ أنت ليش عم تعمل كل هالشي؟ أنا إحساسي ما بيخيب بنوب. أنت عندك هدف وما بعرف شو هو. إيه؟ صحيح في عندي هدف. أنا بدي إياك تكوني بالمكان المناسب إلك بقصر السلطان. هي غايتي معك. شلون يعني؟ شو بدي أعمل بقصر السلطان؟ أنا إنسانياً ما بسمح لحدا يقتلك. مرة حلوة مثلك وعندها هذا الذكاء كان أكيد رح يكون إلها دور مهم بحكم الدولة العثمانية واستمراريتها. دور مهم؟ إيه، الولد يلي ببطنك زليخة. بتعرفي السلطان ما عنده ولد، وابن أخوه قولي خان ندل وعاطل وما بيتأمن. وإذا بيوم من الأيام مصطفى بيوصل للعرش، تتوقع يسلمه لقولي خان؟ بتشوفيه قد المسؤولية؟ إذا بيدرى مصطفى إنه إجاه حفيد يحمل اسمه من بعده، رح يعمل كل شي من شان أنت وابنك الصغير تكونوا بأعلى مكانة. زليخة، ابنك رح يكون سلطان، وأنا بس عم ساعدك أنت وهالطفل لتاخدوا حقكم بهي الحياة. طيب وهلأ إذا خدم قولي خان لاقوني وقتلوني شو بنعمل؟ ما بيلاقوكي، ما بيلاقوكي. مشان هيك لحقتني؟ ايه، هذا أنا. وللأسف ما في مثلي، لأنه الجواسيس الأتراك ما رح يعملوا يلي عملته معك. مو بس الأتراك عم يخدموا قولي خان، والروس كمان. بعرف، لهيك روقي. منيح إنك اجيتي على الضيعة. هالمكان ما حدا بيعرفه، ما رح يخطر لهم يدوروا عليكي فيه. ايه بس رح اختنق. القعدة هون مثل اللي قاعد بالسجن. ايه بس هلأ كتير منيح تكوني بهالمكان. تعرفي، حاسس إنه رح يرجع قولي خان. إذا سمعت أي أخبار من سفارتكم رح خبرك، يعني مشان تاخدي حذرك منه. شكراً إلك. بتوقع بكرة بس أكبر ويسمع فيني السلطان يلي رح تجيبيه، رح يكرمني كتير ويتشكرني. يلا روحي روحي. طلعت روحتنا لعنده على الفاضي أمي. لا ما في شي بيروح على الفاضي، تذكري كلامي. مالي مكان هنيك، وحدة أنقذته والتانية هو بيحبها. بدك تطولي بالك شوي، لا تستعجلي. بجوز نتعذب مع ماريسا، أما آنا أمورها سهلة. شو بدنا نخبر أبي؟ نحن شو بدنا نقول له؟ إيه لا تفكري، يقول يلي بده إياه.
ليش اجيتوا على حالكم ورجعتوا؟ كنتوا ضلوا نايمين بالضيعة. انبسط إنه نمنا بالضيعة وما رجعنا بالليالي. كان الوقت متأخر، شو بدك يانا نعمل؟ لا عاد تضحكوا علي. رحتوا لعند حارس الحدود زيارة. وإذا تأخرنا شو فيها يعني؟ لك فكري بالبنت ومستقبلها. إذا بيصيروا يحكوا عليها أكيم بيبطل يتزوجها. أكيم؟ ايه، أكيم هو عريسك وبده يتزوجك كمان، وانسيلي حارس الحدود. كيف أنا؟ شو ماما؟ بس بنتك لساتها صغيرة. يا ويلي، كيف رح تقدر تعيش معه؟ ما أغباكم انتو النسوان. أنا مديون إله بمصاري كتيرة، ولك بخليني أشحد إذا ما برجعون. إيه شو بدك بهيك صهر؟ حرامي وماله أمان أبداً. هذا أكيم تبعك كذاب وحط حارس الحدود بموقف بشع كتير. بالتجارة ما في حدا شريف بالمرة، كل واحد بيعمل أي شي كرمال يحصل على اللي بده إياه. على كل ليديا رح تتزوجه وهذا موضوع محسوم، بعد أسبوع الخطبة وبعد شهر العرس. ماما ما بتزوجه لو بدي موت. انتو شو عم تعملوا فيني؟ أنت شو عم تعمل؟ هي بنتك الوحيدة ارحمها. داريا، عم فكر فيها وبمستقبلنا. لو إنك كنت عم بتفكر فيها ما كنت تعاملت أصلاً مع أكيم. شو مفكر ما بعرف شو عم تعمل أنت وياه؟ أنا ما خبرت الشرطة عن تخبيصكن لأنك بتكون زوجي. طول عمري عايشة معك ومتحملتك، بس لهون وبكفي. مستقبل بنتي أهم منك. حلو عني، بنتك بحياتها ما رح تتزوج ورح تعنس حتى لو ما طلبنا لها مهر. فيودور، أنا بعرف إنك جوعان، كل ولو شوي لو سمحت. شوف حبيبي، أنا عملت لك الفطاير يلي بتحبها، جيب لك مشروب معهم، شو قلت؟ فيودور، عن جد بالغابة عنا في مجرمين وبدك تمسكهم؟ بكرة بيكون ال40 تبع نيكولاي. أولغا اجت لهون ورح تضل عند ماريسا، وبكرة رح نحيي ذكرى. ماشي. فرش وطاولة بتبيض الوش. ايه طبعا. أنا ما بدي آكل. تفضل فوت. يا بيك، ابنكن رجع. مرحبا يا أبي. أهلين حبيبي، أهلين. ما بتتخيل قديش أنا مبسوط بشوفتك. وأنا كمان. بس إن شاء الله ما يكون تعبك الطريق لهون. لا عادي، بس الأفكار تعبتني وما عم تفارقني أبدا. معلش حبيبي، معلش. معناها روحتك على تركيا على الفاضي وما قدرت تنسى زليخة بالمرة، بس أنا كنت متوقع يصير هذا الشيء. زليخة هي اللي عم تلاحقني وعم شوفها قدام عيوني دائما. مو مشكلة يا روحي، بكرة مع الوقت بيهدى وجعك. شو رأيك تخبرني شو صار معك؟ التقيت بأيقول ولا لا؟ ايه،
هي بنت كتير حلوة وطيوبة بصراحة، بس ما عم بقدر بنوب. مستحيل فكر بوحدة غير زليخة. صحيح، حياتنا مبنية على الذكريات يلي بترافقنا من لما منخلق على الدنيا لحتى نموت. وبهي الحالة ما فينا ننسى الناس يلي ماتت، وهي هي إرادة الله. بس الحي أبقى من الميت. كل شي بإيد ربنا، هو بيقرر مين يموت ومين يعيش، ولا اعتراض على حكمه. حلوة مثلك ما بظن إنها جاية تسأل عن الحب، عن الموت والحياة. لساتك صبية وعم تسألي عن الموت؟ يلا عادي. خدي هي بإيدك وامسكيها منيح. خبريني. عندي صديقة مقربة مرت واحد غني كتير، وخبروني إنها ماتت ببلد تاني وغريب بعيد عن هون كتير. بعدين إجا خبر إنها عايشة لهلأ. بدي أعرف الحقيقة، هي عايشة ولا توفت؟ في حدا كان بده يقتل صديقتك. مين بيكون؟ هو أفندي وشخص كتير مهم. هو شاب؟ شاب. معناها غولي خان. وزليخة عايشة لسه؟ ايه عايشة، لأنه نفدت أكتر من مرة من الموت. يعني هي إلها نصيب إنه تعيش. هذا اللي شايفته بهالورقة. معناها لساتها عايشة. هي متخبية، شايفة نسوان تنتين عم بيساعدوها، هن غربة مو منا. وبعدين شو اللي رح يصير فيها؟ قليلي. مو مبين معي لبعدين، قدرها لسه مو معروف. بس صديقتك هي في قدامها كتير دروب مختلفة، بس أي واحد رح تختار ما بقدر قلك. فيك تقليلي وين لازم دور؟ دوري عليها محل ما صارت معها هديك المصيبة، وهذا كل شي بقدر أقوله. شكراً كتير لإلك. رح أدور عليها ولاقيها، وخاصة لما قلتيلي إنها عايشة. حآخد هدول بس، أما الباقيين خديهم، رح ينفعوكي بعدين. بالسلامة. العمى وسخين. تفضل. تسمح لي جلاديش بيك؟ أكيم بروكلوفيتش، من زمان ما شفتك عنا. أهلين. التجارة مثل المرأة، ما فيك تبعد عنها كتير وبتاخد لك كل وقتك. أنا جاي لهون خصوصي مشان شوف المساجين وطعميهم. من وين بدهم يجوعوا ما أنت ما عم تقصر معهم؟ إيه، منشكر الرب. ما في حدا ناوي يطلع بهاليومين؟ ولا عاجبهم أكلي ومو ناويين يتركوا السجن؟ في 2 من المساجين خلصوا محكوميتهم وبكرة يمكن نطالعهم، بس عم فكر رح يصيروا بني آدمين ولا لا. جلاديش بيك، اسمح لي إني حاكيهم. رح حاول بطريقتي دلهم على الطريق الصحيح وقوم سلوكهم. أنا عن جد ما عم بقدر صدق، كيف عم تقدر تتفاهم معهم هيك؟ كيف ما رح أفهم عليهم؟ أنا كمان غلطت وأنا شاب صغير. أنا أكتر حدا بحس فيهم.
أهلا وسهلا، تفضل قدامي، خليني خبر الحرس. يلا. ما حكاني أبي شي جديد، معناها ما بيعرف شي. شو رح تخبرني؟ خايف زعلك إذا خبرتك يا بيك. شو في؟ آلتان عايش. ليك هالواطي بعده عايش لهلأ؟ هو بسجن روسي. هيك؟ وعلى شو؟ متهمينه بخطف حارسة الحدود. هذا خطر علينا، إذا بيحكي بيخلي الروس يوصلوا لنا. اتفقت مع شخص يروح ويهربوا من السجن ويجيب لنا اياه على القصر. ومين هالشخص؟ مجرم روسي خطير، بس خايف حدا يوقف بوشه لأنه الشغلة صعبة كتير وبدها مصاري أكتر. إذا شاكك لا تخاطروا، خليهم يخلصوا عليه بالسجن. بتمنى يكون زلمتك قد هالمهمة. حاضر يا بيك. وبخصوص زليخة، زليخة عايشة. كيف عايشة؟ ما أمرتك تقتلها؟ مين بيكون؟ بيشبه الشخص اللي جاب لي طوق زليخة، بتذكره منيح. اي نعم، هو بذاته. وشو عم يعمل هون؟ مع الأسف صار الممثل التجاري لأبوك. كيف هيك؟ ما حدا بيعرف التفاصيل، بس ما بعرف كيف عم يزبط كل شي مع والدك. هو اللي كان مخبي زليخة. لساته عايش لهلأ؟ أنا راقبته بالمدينة، بس يا أما هو خدعني يا أما زليخة خدعتنا اثنيناتنا، وهلأ مانا موجودة عنده. جيبه لعندي فوراً على المكتب. بكرة رح يفرجوا عنكم. اشتقتوا للحرية ولا وضعكم هون منيح؟ خليكن صريح. لا الوضع ما بيتقارن. على الأقل برا في شغل. مزبوط، بس برا كمان ما رح نلاقي شغلة محرزة. وشو هي الشغلة المحرزة لإلكن؟ يعني شغل طلع منه شوية مصاري ونقدر نعيش بكرامتنا. مزبوط. شو بتعرفوا تشتغلوا؟ ولا شي؟ طيب، مو مشكلة. انتوا تقريبا أحرار، وأنا أكيد رح أمن لكم شغل في من وراء مصاري. وشو الشغل اللي عندك؟ شغلات متعودين تساووها. مثلا في فندق بعرف صاحبه منيح، معظم زباينه ناس أغنياء كتير بينزلوا عنده ليرتاحوا من السفر ويتسلوا. وبعدين شو؟ نسرق لهم مصاريهم؟ موافقين، مو مشكلة. بس بالأول في شرط بدكم تعملوا لي إياه لنتأكد من مهارتكم بالشغل. بس بدهم يطالعوكم من السجن. مكانك يا سيفين رح يطلع واحد تاني، الشاب التركي اللي جابوه آخر شي. كيف يعني هالحكي؟ أنا ضل هون وهو يطلع؟ وطي صوتك. إذا انكشفت الشغلة بتقول إنه هو هددك بالقتل وأنت خفت منه، ووقتها رح يتركوك. فهمت؟ ايه، مفهوم. شغلتك أنت رح تكون أصعب بكتير. أنت بدك تاخد هذا التركي لعند السكنات المهجورة، وأول ما توصلوا بتخبيه هنيك وبتخبرني فوراً. انتبهوا من شان ما يعرفوا هون بالسيرة. ايه، وإذا التركي ما قبل يروح معك؟ إذا كان بده يضل عايش لازم يقبل إنه يروح معك، وإلا رح ينقتل على إيدك أو هن رح يقتلوه. بس حاول تبين عم تساعده. ومين اللي رح يقتله؟ الناس اللي هو ضايقهم بتصرفاته. بابا، خير بنتي؟ أنا شورفان كان معه حق. قولي خان كان بده يقتل زليخة، هي لساتها عايشة. من وين جبتي هالحكي؟ كنت عند البصارة. يا بنتي شو هالحكي؟ بعتك على أوروبا لتدرسي وتصيري مثقفة، ولساتك بتصدقي البصارات؟ مشان المصاري بيحكوا اللي بدك إياه. ما هي هون القصة، إنها ما أخذت مصاري تقريبا، وحكت لي عن بلد غريب محل ما حاول أول مرة يقتلها لزليخة. قالت لي زليخة متخبية وبدها مساعدة، مو معقول نتركها بهذا الوضع.
نحن لازم نساعدها، مو أنت بتعتبرها مثل بنتك؟ ما بعرف إذا اللي عم تعمليه صح ولا لا، بس بعرف شغلة وحدة، مو معقول ما تفكري بمصلحتك يا بنتي. أنت بتحطي الشغلة براسك وما بترتاحي لتساويها، لا عاد تفكري بهالأمور. رح تساعدني ولا لا؟ كيف أنا بقدر ساعدك؟ زليخة ما بتشبه الروسيات بنوب، وأكيد ما رح تضيع بيناتهم، صحيح؟ شوفي آيقول، الرمان ما بيدوب بالمي صحيح؟ بس شايفة كيف مبين نقطة حمراء بالكاسة؟ حتى لو بصارة مع حق وصديقتك متخبية بدولة غريبة عنا، كيف رح تلاقيها؟ فهميني. حاول يقتلها بالرصاص، معناها في شي دكتور عالجها. لو سمحت بابا بعت شي حدا يدور عليها. بشكر الله كل يوم انه ما بعت لي غير بنت وحدة. وينها هلا؟ اسمح لي اسألك، مين بتقصد؟ شو؟ عم تفكر انك تخدعني؟ ها؟ مفكر حالك بهاللبس هذا تحولت من شحاد لزلمة محترم؟ دير بالك بلحظة برجعك شحاد. بس كلنا فقراء على هالأرض الغريبة. في مين ناقصه مصاري، وفي مين ناقصه حب ودفى. في ناس كتير ناقصهم شرف وضمير وإنسانية. على شو عم تلمح؟ لا، أنا كنت بدي أقول ما حدا كامل. أنا مثلا ناقصني الراحة المادية، وأكيد حضرتك ناقصك شي ما بعرفه. شوف لك، يا بتحكي وين زليخة يا رح ترتاح للأبد، وأنا عد كلامي. بس إذا البيك قتلني هلأ ما رح يعرف أبدا وين مرته يلي عم تستنى طفل عن قريب. ووالدك رح يعرف بالقصة، وأكيد ما رح يسكت أبدا.